في هاد ال caméra cachée راح نختبروا الصبر الجزائريين ونشوفوا les réactions ديالهم كي نديو لهم الهواتف ديالهم. يا ولد معليش دقيقة. شوف عندك les unités تعيش parce que عبالك ما عنديش les unités ونسيت ال porte-monnaie تاعي في الدار. خويا معليش دقيقة s'il vous plaît، ما عندك les unités؟ عندي. تقدر تعطيني نعيط؟ Étudiante انتيا؟ Oui. Parce que نسيت تليفوني في الدار. معليش. ال deuxième téléphone فيه les unités. خلاص راني بعثت دوك او يعاود. راهي جات مريم باش تلهي ال victime ديالنا. او يعاود لي معليش معليش. الو. في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. S'il vous plaît, l'arrêt de métro. Bon كاينه وحده هنا وحده. معليش نسقسيكم تعيشوا les arrêts de métro. نعم. Les arrêts de métro. مترو عمرك عمرك. كيما la Air Algérie. D'accord, يعطيك الصحة، merci beaucoup خويا. دوك ندير نسقسي en face. D'accord, merci beaucoup madame. D'accord. صحة merci. C'est bon. Mon téléphone. Pardon? Mon téléphone. Ton téléphone? ما عطيتنيش تليفون. هيا d'accord ماما ميرسي. صحة OK. هات انا التليفون. تليفون. خويا كتب لنا. Mon téléphone. مدام تعرفيني؟ Non mais t'es malade toi, t'es cinglé. Pardon? T'es cinglé toi. Cinglé. Bah ouais. لك sérieux. كيفاش من sérieux؟ انا هذاك التليفون هنا. خويا الله يسترك هذوك يجي خويا يديني c'est pas la peine تقعد تهضر معايا. Mais non mais t'es malade, non t'es malade. Non tu me rends mon téléphone. Tu me rends mon téléphone maintenant. Non, مخدوم في المعاد. Non je m'en fous, je t'ai donné. نعطيك Je t'ai donné mon téléphone. نعطيك mon téléphone. Bah ok. T'es malade, tu restes ici. خديتيها؟ واش؟ التليفون. لك صح. كيفاش مني صح؟ نعطي la police. صح واحد دقيقة نهضر معاك ما فهمتش واش ها تقلبني. ها كاين تليفون تاعي. Tu me rends mon téléphone. مدام Mais tu مدام me انا rends برا. Mais tu me شوفي انا rends. برا. Tu me rends tu me rends mon téléphone. تليفون. Mais je t'avais passé mon téléphone, t'as passé un appel, mais t'es folle toi. عطيني التليفون. شنو تليفون؟ على واش راك تهضر خويا والله ماني فاهماتك. كاش ما صرالك؟ T'es malade. Oui, toi t'es malade. واش من التليفون؟ ما تحكيليش. ما تحكيليش كاع. نقتلك يا. Mais ça va pas, تجي تحشيها لي في وجهي. تجي تحشيها لي في وجهي. مخدوم الفيلم مترو وين جاي. Quel film madame t'es malade روحي داوي. Eh, ne me touche pas. ديك الساعه ديروا ديما العفايس. كيفاش ندير هاد العفايس؟ واش من العفايس خويا مانيش فاهمة كاش ما خصك، انت ماشي منا. عطيني تليفون. يا خويا مهبول عافاك نعيط la police. انا ماشي منا. شغلك باين مبحر كاع يتلفك. Tu me rends mon téléphone. يبدا تحب. Eh, tu me rends mon téléphone. Eh, j'ai besoin de mon téléphone maintenant. انت كيفاش اجيني بلا ولا نجيك دوكا انا واقفه في امان نسنا في خويا يجي يستنى. وش بك خويا مهبول؟ تهضرش معايا هكذا بابا. عطيني عينيك من بعد. خويا تهضر معايا هكذا برا عباك بلي دورت عليا الناس راهم يشوفوا فيك هكذا والله غير ما حق عليك. Non, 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 t'es raté aujourd'hui. T'es mal tombé, hein. T'es tombé dans la mauvaise personne. Je te jure. Finalement ماشي تما. ها؟ Finalement ماشي تما. ريحو كيما راكم دوك نعيط la police. عطيني التليفون. اختي تعرفيه parce que même انا راني قاعده هنايا وقيله سراق بالك على راحتك. Monsieur. Caméra cachée. Mais elle est où la caméra? Caméra cachée. والله غير نوكل عليكم ربي. خلاك تعيط به. اسمع. ندير لك تليفون. C'est pas grave. حتضربيني جاي تضربيني. صحة فطوركم. صحة فطوركم. وصحة رمضانكم والعقوبة العام الجاي caméra cachée واحدة أخرى. Désolée, je m'excuse. Ou voilà, bravo, vous m'avez eu. Et صحة رمضانكم. Merci. Au revoir. Bon courage. الجزائريين كي ندولهم les téléphones ديالهم. Madame, s'il vous plaît, معليش دقيقة. تعيش اختي، شوفي parce que c'est urgent. Avec j'ai plus crédit، تقدري تعطيني نعيط. باش هما نعيطهم يجيو يردوني. Monsieur, s'il vous plaît, s'il vous plaît. معليش تعطيني التليفون نعيط parce que c'est urgent, j'ai pas de crédit pour appeler. معليش. لا معليش دقيقة. Mademoiselle, mademoiselle, s'il vous plaît. S'il vous plaît. عندك les unités. تقدري تعطيني نعيط parce que c'est urgent, j'ai pas de crédit, نسيت ال portefeuille تاعي في الدار. C'est urgent, ما حشمش ما حبيتش نعيط نقول لهم كاع. راهي جات مريم باش تلهي ال victime le temps لي ايمان تخبي التليفون في جيبها. Allô. Oui, ça va, وين راكم؟ Oui, ça va. الحمد لله. تليفون تليفون دقيقة برك دقيقة برك معايا. Pardon. تليفون تاع البلاد لحظة. شنو نسوي؟ عطيتيني؟ Portable اللي بغيتي تلبسها تعيطي بيه. عطيتيني تليفون؟ ايه bien sûr، الله تليفون. استنى شنو التليفون عطيتيني انا؟ اروحي نروح عند البوليسي شوفي. اجي معايا؟ معليش انا ثاني حندير تليفونك مدام. هي شبيك اختي دقيقة برك عطيتي ما كي داير؟ اروح خويا اروح. مدام انا ما نعرفك ما تعرفيني، راني واقفة نستنى ناخذ تاكسي، je vois pas كاع انت علاش تفهمش التليفون j'ai pas التليفون بلا تهضري بيه عطيتني عند البوليس. روحي اختي روحي. خويا. Pardon. Quel portable؟ دقيقة برك دقيقة برك. عطاني تليفوني. دقيقة. شوفي انا نوريك بلي عندي les unités برك. رضا عندك توحد. توحد وشنو هذا توحد ما وشنو التليفون؟ واش داير التليفون دابا؟ وحده قالت لي la rue du métro جيتي تفهمتي انت وياها عند la police. واحد واقف راني حندي تاكسي جيت تقولي لي ديري معاه انا نهضر. جيت نشوف ma famille parce que انا vacances. Ça va. خويا انا راني je suis pressée ما نقعدش مع المهابل. لا لا ماشي مهابل، حبسي وين مهابل اختي؟ انت راكي برا. بنضربك. كيفاش تضربيني يا سيدي يا سيدي؟ اضربيني واش كيفاش تضربيني؟ Ça va pas, ça va pas. والله ما تروحي. لا غير مليحة. قلتي لي اعطيني شوفي jusqu'à l'instant. وحده درتوها بيا ولا كيفاه؟ شكون هذه اللي دارت هذيك؟ شكون راهي؟ وريها لي. جات وحده ما نفهمش عطيني التليفون تاعي جنون. تحبي نعطيك هذا؟ بابا هي جدك. نعطيك هذا. Justement حط غندير التليفون. كيفاش تسرقوا الناس؟ نعطيها تقلبني انا pas le droit. باغية وين ما تحبي نروح. انا pas le droit تقلبي ساكت. Si انا عند البوليس عطيني ال numéro. صحتك خير. اسمع. Bon انا تقدروا تشدوها parce que مهبوله، شدوها لا فتنتنا مهبوله غير روحي داوي parce que بزاف كثروا هذوما المهابل. اختي نحي يدك نحي يدك نحي يدك. عاونتك. كي داير التليفون هذا؟ مش غير روحي الله يهديك روحي. ما تروحيها عطوني ايدي عطوني عفسه نعيط لخويا نعيط للناس وشنو؟ Si نروح نوصل لاكل ما تحبي. شكرا اخويا. ما نقدرش اسمح لي ما نجيش معاك. عفوا. ما نطلعهاش خويا عاودي وليدي هذا هو. Regarde, caméra cachée, monsieur, caméra cachée. Monsieur, s'il vous plaît. انا نوامر ماشي تليفون. Les ondes.